بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم خفاف، راح نديروه بلا سيمول فينا، راح نديروه بدقيق رطب. هنا الخفاف تاعي نخلط الدقيق والفرينه. هاد الدقيق هذا تاع الميزانه. هنا دقيق رطب نديرو 2 كيسان. الكاس اللي يرفد 200 مليلتر. انا نستعمل هادو تاع لي سيري. هنا الكيله راح نكيل بها ايكيفالون تاع الكاس تاع 200 مليلتر، 200 حتى ل 220 مليلتر. الوغ كيما قلت لكم هنا 2 كيسان تاع دقيق رطب، عندي كاس تاع فرينه، هنا عندي نديرو اون كويير ديسير تاع لا لوفور شيميك. هنا لا لوفور شيميك نعاونوها باش الخفاف تاعنا يخمر بيان. هنايا عندي مغرفه كبيره تاع الزيت، عندي مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، عندي مغرفه كبيره تاع السكر، وعندي اون كويير كافي تاع الملح، وبيان سور الماء. هنا الماء نستعملو 2 كيسان. نقدروا نديرو 2 كيسان نكملوهم، ايكم نقدروا 2 كيسان ما نكملوهمش. هي تو ديبون الطريق تاعنا. بيان سور دوك تشوفوا معنا الماء شحال نديروه. الوغ نبداو في لا غوسيت تاعنا. انا حنستعمل لو بيتران، تقدروا تستعملوا بيديكم. بيان سور كاع تعرفوا تعجنوا الخفاف مع الاخر، توجور تخبطوه الخفاف تاعكم باش تدخلوا فيه الهواء باش يجيكم خفيفه. الوغ الخفاف تاعي حنديرو بهذا لو كا، ما نستعملش لو كروشي. الوغ نبداو. فوالا نبدا نحط 2 كيسان تاع دقيق. شوفوا هنا الدقيق تاعي مغربله. الكاس الاول، الكاس الثاني، ونزيد الكاس تاع فرينه. توجور الفرينه مصيره. الفرينه كي نديرو في الخفاف باش الخفاف تاعنا يجي خفيفه. فوالا. والكاس الثالث درناه فرينه. الوغ قلنا 2 كيسان تاع دقيق رطب وكاس تاع فرينه. الكاس اللي يرفد 200 مليلتر. نديرو لا كويير ديسير. فوالا تجي بيان معمره. نحط مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، ونزيد مغرفه كبيره تاع السكر، ونزيد مغرفه كبيره تاع الزيت. نخليهم يتخلطوا شويه. الوغ شوفوا معايا هنا الماء يكون دافي. نحط الكاس الاول لا، نخليه يتعجن شويه. فوالا هنا نحط لا كويير كافي تاع الملح. هنا العجين تاعي نخليه يتعجن 2 دقائق، ومن بعد نزيدو له كاس ثاني تاع الماء. بصح الكاس الثاني تاع الماء نزيدوه شويه بشويه. فوالا هنا شغل يتعجن، شغل العجينه يابسه. هنا نزيدو الكاس الثاني كما قلت لكم، نحطوه بشويه بشويه. انا جازو عليه 2 دقائق وانا نعجن فيها. نحط نص كاس. دوك هنا نخليه يتعجن حتى نشوف العجينه تاعي شربت لي كاع هذاك الماء. فوالا كي نشوف الماء ديالو يشربو. شوفوا هنايا انا نزيد له شويه ماء. فوالا دوك هكذا نخليه يتعجن 15 دقيقه ونشوف لا تيكستور تاع العجين ديالي، ولا يسحق نزيدو له الماء ولا ما نزيدوهوش. فوالا هنا حبست البيتران باش تشوفوا معايا كيفاش تكون لاباط. شوفوا لاباط كيفاش تجي بزاف خفيفه، تجي بات كولونت و ميم طون الاستيكا. فوالا دوك هكذا ما نزيدلهاش الماء. شوفوا الماء شحال قعد ليا. كي ندير بالمغرفه شوفوا، وحده، زوج، ثلاثه. فوالا قعدوا لي قيس 4 مغارف تاع الماء. فوالا من 2 كيسان. هنا قعدوا لي 5 دقائق. نخليه يتعجن ونعاودو نقولوا لكم ان شاء الله. فوالا هنا دازو 15 دقيقه هو يتعجن. دوك هنا نحي العجينه تاعي نديرها في ريسيبيون. هنا نشمر شويه يدي في الماء باش نرفد العجينه ديالي. شوفوا الله يبارك العجين ديالنا كيفاش يكون. هنا نحطو في ريسيبيون. هنا ندير يديا في الماء ومن بعد نخبط فيه. شوفوا كي تخبطوا هكذا العجين تاعكم ديروا في بالكم تدخلوا له الهواء، وكي تدخلوا له الهواء الخفاف تاعكم يجي خفيفه. فوالا نقعد 1 دقيقه 2 دقائق وانا نخبط فيه. فوالا شوفوا نتوما كي تكونوا تعجنوا بيديكم 15 دقيقه وانت تعجني فيه. كي يلحق العجين تاعك هكذا يولي خفيف واللي يتلاصق في اليد، هنا تبداي تخبطي فيها.
ندير توجور يديا في الماء. فوالا دوك هكذا نحكم لو فيم اليمونتير. فوالا ونغطي العجينه ديالي ونخليها تخمر. شوفوا هنايا نخليها تخمر 3 خطرات. الخطره الاولى كي تخمر نكسروا العجين تاعنا ونزيد نخبطها شويه، نعاود ندير لها لو فيم اليمونتير ونخليها تزيد تخمر اون دوزيام فوا. وكي نشوفها خمرت لي نعاود نكسر العجين ديالي ونخبطها شويه ونعاود نردلو لو فيم اليمونتير ونخليها تخمر بوغ لا تروازيام فوا. نخلوه يخمر 3 خطرات ونكسرو فيها. فوالا ان شاء الله تشوفوا معايا كاع هاد لي زيتاب. دوك هنا نحطو في بلاصه تكون دافيه ونخلي العجين تاعي يخمر ونعاودو نولو لكم ان شاء الله. الوغ شوفوا معايا هنايا او خمر. هنا البروميي بوانتاج. فوالا دوك هنا نكسر العجين ديالي. فوالا نحطو شويه. فوالا ونعاود ندير لي فيم اليمونتير ونزيد نخليها تخمر اون دوزيام فوا. هنايا خمر لي بور لا دوزيام فوا. شوفوا كي يديروا هذوك البابل تعرفوا الخفاف تاعكم يخرج خفيفه. هنا تعجن مليحه. فوالا ونعاود نردلو لو فيم اليمونتير ونزيد نخليها تخمر بوغ لا تروازيام فوا. هنا خمرت معنا بوغ لا تروازيام فوا. فوالا هنا نعاود نكسر العجين ديالي. ندير شويه الزيت في يدي. فوالا هكذا وندير دي بول. شوفوا تحبوا ديروا خفاف تاعكم كبير تحبوا ديروه صغير كما تحبوا. فوالا نديرهم هكذا ونحكم البلاطو ديالي ونحطهم. ندير توجور الزيت في يدي. نديرهم كاع متساويين. شوفوا الله يبارك كي تشوفوا هاد المبابل تعرفوا بلي الخفاف تاعكم يجيكم خفيفه. هنايا نحط الزيت تاعي في المقله على النار تكون متوسطه لو طون يسخن الزيت تاعي ونطيبوا الخفاف تاعنا. تشوفوا معايا ان شاء الله. فوالا هنا كي نشوف الزيت تاعي سخنت ندير شويه الزيت في يدي نحكم الحبه ديالي بسم الله ونحلها. حلوها مدوره. نحطها هنا. الخفاف تاعكم ما تمسوش احكموا هذا القصب تاع الشوا وقعدوا دوروها هكذا. شوفوا هنا ما ديروش الزيت فوق الخفاف تاعكم. كي تشوفوها شوفوا دارت مبابل. نزيد نقربها لكم شويه باش تشوفوا مليح. فوالا كي تشوفوها دارت مبابل وهنايا من تحت لازم تاخذ شويه تحميره باش نحط الزيت فوقها ونقلب الخفاف تاعي. فوالا هنا شوفوا غير شوفوا بلي خدات تحميره من تحت. شوفوا كي نفذ هكذا شوفوا خدات تحميره. هنا نحط شويه الزيت من الفوق. فوالا شوفوا راه يبارك كيفاش الخفاف تاعنا يتنفخ. هنا نقلبو هكذايا. فوالا فوالا هنا في الحفره هذه نديرو الزيت باش يطيب لنا مليح الخفاف تاعنا. فوالا ونخليه يتحمر بيان. درت لكم اون غوسيت بزاف هايله خفاف بدقيق درناه يجيكم بزاف خفيفه. فوالا ونخليه يطيب عقلوه. ما ديروش النار قويه سينو يطيب لكم تمتم والداخل يقعد لكم عجين. فوالا ونقلب الخفاف تاعي نخليه يطيب في لي كوتي. شوفوا فوالا نحمروه في لي كوتي. فوالا ديريكتومون نحطو في الكسكاسه. نزيد لكم وحده ندير توجور الزيت في يدي.
ونحكم الحبه ديالي نديروها مدوره. هنا ما تمسوش، دوروه برك هكذا. كي نشوفها خدات تحميره من تحتها باش نحط الزيت فوقها ومن بعد نقلبها. هنا نبدا نحط الزيت من الفوق. شوفوا راه يبارك كيفاش يتنفخ. وهنا نقلب الخفاف تاعي فوالا. وهنا في الوسط باش يطيب لي نزيد ندير له الزيته فوالا. كي نشوفوا خدات تحميره نطيبو في لي كوتي. فوالا ونحطو في الكسكاس ونترك الحبه ديالي ونسيو نحلوها مدوره. فوالا ونحطوها ونخليوها حتى تنفخ وتاخذ تحميره من تحتها. ما نمسوهاش كاع دوكا. انا درتهم صغاره، نتوما تحبوا ديروهم كبار كيما تحبوا. فوالا دوك هكذا ونخليها تحمر بيان باش من بعد نحط الزيت فوقها. شوفوا هذا الخفاف هذا كيفاش يجي، شوفوا يجي بزاف هايل. شوفوا نحل لكم وحده وشوفوا لداخل، شوفوا يجي بزاف هايل. شوفوا ما يجيش معجن، شوفوا شوفوا يجي فارغ لداخل. شوفوا حليته لكم بالعاني باش تشوفوا. شوفوا يجي فارغ لداخل. نقول لكم يجي بزاف بنين بالعاني. حليته لكم هكا باش تشوفوا. شوفوا شربوا به قهوه حليب. شوفوا شوفوا فوالا الخفاف اللي درته لكم اليوم يجي بزاف خفيف. عطيت لكم اون غوسيت بزاف هايله. كي نشوف خدات تحميره من تحتها نبدا نحطو الزيت من الفوق. شوفوا الزيت تاعكم خلوه على النار متوسطه. فوالا ونقلب الخفاف تاعي. فوالا نخليه يطيب عقلو نزيد نحمرو في لي كوتي. والخفاف تاعنا نكملو كامل العجينه ديالي ونحطوهم في الكسكاس ونخليهم يقطروا مليح. تقدروا ميم ديروهم في بابي ابسوربون باش يشرب بيان الزيت. ان شاء الله تشوفوه معايا في طبق التقديم. اي كوم توجور نقولكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم يجيكم جديد. على بروشان.